انا كنت غادي وقفت هنا، شي واحد البلاصه. Hello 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 hello. Yeah. Hi. Hello. Xin chào. Do you have gasoline? Up, up. مالي انا باش هادشي في الجنب. يلا رديت البال بلا ال sac طاح. السلام عليكم، انا رضا، شاب مغربي كيعيش وكيخدم حاليا في دولة الفيتنام. مرة مرة وقت ما كان عندي الوقت كنسافر بموطوري. دابا عندي عطله فيها 15 يوم، قررت نسافر من الشمال حتى الجنوب ديال الفيتنام. والزوين في هادشي كامل هو انني غادي نوثق هاد الرحلة وغنديكم معايا كاملين. هادشي كامل على موطور. هاد الرحلة غادي نكتشفوا فيها الثقافة الفيتناميه، المناظر الزوينة في الفيتنام، ثقافة الشمال، ثقافة الجنوب، والشعب الفيتنامي بشكل عام. صباح الخير، هذا النهار الرابع. يلا فقت دابا واحد شوية، جمعت ال bagage ديالي باش نشد الطريق، ولكن هاد المرة ماشي لدانان. كنت قلت لكم غنمشي لدانان، ولكن ما غاديش نمشي لدانان. الا بغيت نمشي ليها direct راه ساهله، 300 كيلومتر غنكون في دانان اليوم. ولكن انا بغيت نتمتع بالطريق، بغيت نشوف البلايص الزوينة، بغيت نمشي بشوية عليا، بغيت ندوز من القرى، فغادي نعوج الطريق. غندخل لجهة الدولة ديال لاوس كثر، بحال غادي لكامبوديا، وغندخل غنمشي مع الغابات ودوك القرى. فغالبا اليوم ما غاديش نكون في دانان حتى غدا ان شاء الله عاد غادي نكون في دانان. دابا غادي ننزل نفطر ونكمل الطريق ديالي ان شاء الله. غنمشي لشي كافي الا كان هنا وحنا غادي. يلا خليكم معايا. سيدنا احنا دابا يلاه خرجنا من l'hôtel، فطرت على خاطر خاطري. هاد الناس الصراحة اللي في l'hôtel ظريفين بزاف، حيت l'hôtel بانيه هذيك العائلة اللي خدامه فيه نيت، اوتيل كبير تبارك الله، خدامين فيه مع ولادهم. المهم الفطور خلصت فيه تقريبا برعت راسي في الفطور، حيت عارف راسي نقدر نبقى بالجوع النهار كامل. ماشي نبقى بالجوع، الا لقيت ما ناكل غناكل. خلصت تقريبا واحد 100 كا، شي 50 درهم، ولكن كدا 40 درهم. نحط لكم الثمن في الشاشة. انا دابا وقفت في هاد مفترق الطرق، عندنا هنايا البلاصة لاش غنمشيو، وهنا عندنا abandoned valley، كاين شي واد مهجور شي دخال مع هنايا، وكاين واحد الطريق كدي لدولة لاوس، يعني الا مشيتي معاها تخرج direct في الدولة ديال لاوس. وللمعلومة راه الماطر ديال الفيتنام يقدروا يدخلوا لاوس وكامبوديا، ما كاينش مشكل، يقدروا يدخلوا عادي. تخلص غير ما عرفتش شحال شي fees باقيلا، تخلص الفيزا في الحدود وكتدخل عادي، تركب الموتور ديالك. نقدروا نديروها من بعد ان شاء الله في شي عطلة واحدة اخرى، نمشيو لدولة لاوس نساليوها بموتور ومن بعد كامبوديا. البلاصة واعرة صراحة، بغيت نمشي نشوفها هنا عندنا، ولكن ما عندناش الوقت، وباقي اصلا ما عندنا بزاف ما يتشاف في الطريق ديالنا. كداز من هاد البلاصة وقلت اجي نطير لكم ال drone. ال drone راه طيرتها، نخليكم مع اللقطات دابا. دابا خصني نكسيري بزاف، علاش؟ حيت راه تعطلت، راه الوحدة هادي وانا جالس كنتصور وعاد الخاطر. داكشي علاش بغيت نكسيري باش نعوض شي شوية. يلا هاكي يا ربي. انا كنت غادي وقفت هنا، شي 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 واحد البلاصة كي دايرة، شي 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 المنازل غادي تاعت البلاصة راه بزاف غابة واعرة، والله حتى غابة واعرة بالله. هادو بان لي هاد الدراري هنايا تا هما وقفوا. Phu Nha is very good. I recommend it. From there today? Yes, I spent the night yesterday in there. How far is it? 27, 40? 40. We can say 40 kilometers. Guys, I think I'll have to continue. Nice to meet you. Be careful on the way. Yeah. ما عرفتش واش كاين اللي كيتعجبو الطريق بحال هكا بالموتور ولا لا، ولكن انا نخليكم مع واحد 2 دقائق ديال السوقان هكا بالموتور مع موسيقى. في حالة ما كيعجبكش بحال هكا، سكيبي واحد 3 دقائق وغتلقى الهضرة. شوف شوف واحد الحيوان. عرفتكم هاد البلاصه فين غادي دابا راه ما فيهاش ال réseau، دابا تقريبا شي ساعه وال réseau مشى. GPS كنت درت قلبت على الخريطه من قبل، اصلا تيليشارجيها وصافي، راه خدام دابا غير بال GPS direct. اصلا الطريق مسرحه، ما تحتاج كاع ال GPS، طريق وحده ما فيهاش شي طريق اخرين، طريق وحده direct. لقيت هاد شويه ديال الطريق داير بحال هكا، شويه بحال هكا صافي. OK كمل. ما عرفت علاش داير بحال هكا في هاد البلاصه، خسر ليهم ولا ما نعرف. واش عرفتي تبقى هنا بلا l'essence ولا ما كنتيش مبريباري راسك مزيان، ما جايبش معاك السوارد الموتور وكذا، راه مشكل صراحه. حيت هنا كيدوز واحد في ساعه، يقدر داك الواحد اللي يدوز ما يكونش عنده باش يعاونك. جات الطريق طويله وغير في الخلا وحتى ال réseau ما كاينش. انا عاودت وقفت هنا باش نرتاح واحد 3 دقائق، نشرب الماء، ندير التليفون يتشارجا ونكمل الطريق. اسمح لي، هادشي واعر والله العظيم الا واعر. تلاقيت مع الماعز في وسط هاد الغابة هادي. Hello hello. عرفتي هاد البلاصة لاش وصلت دابا؟ كيبانوا لي الناس مختلفين الملامح ديالهم على الملامح ديال الفيتناميين، لان هاد البلاصة قريبه للدولة الاخرى اللي قلت لكم. يلا بان لي واحد كحل شي شويه، ما الفيتناميين ما فيهمش ذاك اللون، الملامح ديالو في شكال بحال ديال الاخر كامبوديين ولا ما نعرف. تيبان لي شي واحد، نوريه لكم. ها واحد البقيرو، ها اي حجره. Hello hello hello. شوفوا حنا دابا فين غاديين. انا دابا كنحاول نمشي لاقرب نقطة حدوديه مع الدولة ديال لاوس باش نصور لكم تمايا. بغيت نشوف تما كي داير. Hello. هنا بنادم في شكال، والله الا مختلف. مرحبا بكم في بلاصة مختلفة تماما على فيتنام اللي وريتكم من قبل. انا كلشي في شكل الناس. Hello hello. شوف هنا الديور اللي عندهم كيفاش دايرين. Plan الصراحة قربت نوصل لواحد البلاصة وغنوقف فيها، بقات ليا 5 كيلومتر. هنا في فيتنام ديما كيهزوا ولادهم الصغار وراهم في الموتور، ما عندهمش السوق عادي. هو my friend. Hello hello. صات تلاقيت معاه قبيلة، كنت واقف وبقيت كنهضر انا وياه شحال، حتى هو قال لي غادي لدانان، غيسبق هو واحد البلاصة سميتها هوي عاد غيدوز لدانان مثال غدا. حيتاش دابا الطريق اللي دايزني منها ما عندناش الاخر، ما عندناش الوقت وطولنا الطريق. كاين الطريق اللي كديك direct، ولكن راه ما فيهاش بحال هاد المتعة، تبقى غادي وسط المدينة وسط البحر، ما غير ممتعة. ما سافرتش انا على الطريق، انا سافرت على بحال هادشي. Hello. We need gasoline. You need gas? Yeah. Should have. Hi. Hello. Xin chào. Do you have gasoline? They don't understand. I just got a little bit back. I got some, but usually shops I still have more here, but I want some in my motorbike. Yeah. Hi. Do you have gasoline? Where? At this shop over here where you see the crates of beer. That one? They probably they can do it. They have it. Okay. Like a little shop. Is your bike okay? I'm gonna ask him if he can fix this. Oil leaking? This stuff with the leaking. Ah, okay. Because I'm losing more and more brake power there, and I don't. Ah, okay. You can tell them to add more oil. Yeah. Okay. Be careful. Yeah. Safe drive. Yeah, you too. I think I will see you along. We will meet again. Hello. Hello. I need gasoline. Hi. عرفتكم ما جبتش معايا الكاش، كنت غنتحنسر انا، جاب الله عندي الكاش. شوف l'essence مالو داير اللون ديالو هكا. Bao nhiêu tiền? تغلي عليا 50 كا ماشي شي حاجة، 20 درهم تقريبا. Xin cảm ơn. جيبي لي وقف نديني ما نقصي. وقفت. اجي ندي ما ناكل شي حاجة نحتاجها في الطريق. Hi. فكرني في الحانوت العربية ديالنا. اي شي اللغة ديالهم هنا اشكال اللهجة، شي اللغة، اللهجة، عفوا، اللهجة في شكل لغة واحدة. شنو غنحتاج هنا؟ نديهم ناكل فيهم نيت، نعطي الدراري الصغار الا بغاو شي شوية. صافي، خصني دابا ما نشرب. شي رخيص هنا زعما. Okay، thank you. اش نديو الفاني للدراري الصغار ولا بلاش؟ عندها نديو حتى هو فاني ديال فريد، ها هو كاين. معنا خصني نقفل 1000 كيلومتر اليوم، يعني راه باقي ليا الطوال، باقي ليا واحد 170 كيلومتر تبارك الله. واش نقدر نضربها ولا لا؟ والله ما عرفت. داش الطريق صعيب، وهاد الطريق فيها منعرجات بزاف وكنوقف وكذا، ما كاينش الوقت. ودابا راه 2:30 هادي، راه مشى الحال. والله الا هاد البلاصة بغات يكون عندك الوقت بزاف وتجي لها تكتشفها بشوية بشوية. انا كنسوق بالزربه حيت ما عنديش الوقت، اما صراحة هاد البلاصة بغات كثار من الوقت اللي عندي. انا تقريبا عندي 15 يوم خصني نمشي فيها حتى الجنوب ونرجع. هاد البلاصة بغات غادي يكون عندك واحد شهر ولا شهرين وتجيب شوية عليك، ضربها 100 كيلومتر في النهار ولا اقل، تعطي كل بلاصة حقها. انا دابا غادي وعلى اليسار ديالي وادي، هادشي راه ما نوصفش لكم داكشي عاوتاني. وكندوز على شي قرى مرة مرة، كنبغي نوقف نهضر مع دوك الناس نصور لكم، ولكن عامل الوقت ما كاينش. لا شدني الظلام في هاد الغابة، وما كاين حتى فين نبات، يعني خصني نمشي شي بلاصة فيها بعدا لوطيلات وكذا. ايوا ايوا ايوا، وراه تبات في الخلا وكذا، ولكن ما عرفتيش ترتاح مزيان وكضرب، حيت انا كنضرب الطريق فراه كنعيا وسط النهار، خصني نرتاح مزيان. انا باش نوريكم هاد البلاصة، شوف شوف شوف، هادشي راه الماء صافي. هاد الواد جاي معاه كيبقى على يدي اليسرى وانا غادي مع الطريق، ترى ما شاء الله صافي. كنلقى شي قرى وكنلقى الناس عندهم لهجه مختلفة، ملامح مختلفة. صعيب عليا نبقى نوقف ونهضر معاهم، لانه دابا راه 2:30 ديال النهار، والظلام هنا كيطيح بكري، غيطيح تقريبا مع واحد 5:30. 5:30 خصها تلقاني في شي بلاصة، خصها تلقاني في شي بلاصة اللي فيها فين نبات. الخلا بحال هكا صعيب شي شوية. راه ما شاء الله بكرهش كاملين تجيو معايا في هاد الرحلة هادي. خصني نخلي ال sticker ديالي هنايا، لا تبقى معايا، نخلي sticker ندير لي بحال هكا. ها هو. Hello. عليا الدراري الصغار هنا في هاد البلاد. Okay, come here, come here. Con tên là gì? Nung. Nung. Ok. Sorry, sorry. Okay, bye bye. Bye bye. Hello, bye bye. شراب كيشرب هذا اللي نشرب معاه. Okay. Hello, come here, come here. Come here. تيخاف الدري الصغير هذا. Hi. Hello, con tên là gì? Con tên là gì? Okay, take one for you. Come here. Take all of you. Okay, one for you. Come here, come here. Okay, bye bye. Bye. Hello. Ah, shit, الناس. Hello. Rida. Rida. Rida, Rida. Lida, yes. Lita. Okay, bye bye. Hello. انا ما كنبغيش نوقف، ولكن مرة مرة كتبان لي شي حاجة كتوقفني. بان لي هاد الماء هذا. واو، ما نقدرش نوصلو للاسف. كنقدر نوصل هذا. هاد شحال بحال هكا كنلقى في الطريق، كنلقاهم بزاف. واحد مول الموطور مبلاصي موطورو تما ما عاد فين مشى. اي اي اي، hop hop، تمالي انا باش هادشي التوازن. Oh nice، سبحان الله العظيم. اي لا بزاف. عرفتي هنا هكا هكا مدرقني راه الشجر هنا كامل، الشجر هكا راه الطريق كامل الشجر، ما شحال من كيلومتر. هاي هاي، انا غنوقف باش تبان لكم هادشي اللي كنشوف. شوف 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 شوف، ترى بزاف واحد الضبابه والشجر. الخيال العلمي، والله الا الخيال العلمي، سبحان الله العظيم. تمشي عليا انا راه اول مرة نشوف هادشي، راه عيد ما نسوق في هاد الفيتنام وكذا، ولكن راه باش نسوق في شي غابه بحال هادي اكثر من 100 كيلومتر وغير غابه والشجر والناس قلال، هادشي راه بزاف. التجربة خص اي واحد عزيزين عليه الماطر يعيشها، غتمتع بالفيراجات. عرفتي راه الفيراجات راه يا سلام، والله الا يا سلام. دابا انا راه وسط الغابة ما كاين حتى شي واحد، تنتلاقى مع البقر بحال هكا سارح. اشكال انا، سبحان الله العظيم. وانا سايق دابا وسط هذا الضباب وهذا الشجر، ما مازال ما مصدقش ان هادشي راه بصح. صحاب لي واش كنحلم ولا شي حاجة. بزاف عرفتي، شوف الضبابه الشجر، بزاف بزاف ما يمكنش، وما كاينش البشر. مرة مرة فين كيبان شي واحد، راه بزاف والله الا بزاف. ما تيبان لي والو دابا، شوي كتبان لي ديك 5 متر اللي قدامي صافي. سبحان الله العظيم. انا غادي دابا هنا ملي ما كتكون حتى شي حاجة اللي تلاهيك، كاين غير انت والطريق والشجر والطبيعة والضباب والحياة السعيدة، تبقى كتامل وتقول سبحان الله العظيم. شوف هاد الارض الشاسعه، احنا مازال ما عارفين فيها والو. راه دابا غير هنا شي غابه، شكون غيقدر يدخل لهاد الغابة هادي قداش؟ راه بزاف، ما شاء الله، والله الا ما شاء الله، سبحان الله العظيم. انا الله شنو كاين في هاد الارض هادي، خلي الكون، حنا كندويو على الارض فين كاينين حنا. شو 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 شو. واو، الشعاع ديال الشمس كيضرب في هاد الشجر بزاف. واو واو واو، سبحان الله العظيم. والله الا طريق واعرة بالله. ما كنتش انا ناوي ندير هاد الطريق، طريق البارح وهادي ما كنتش ناوي نديرها، ولكن قلت التجربة هادي كدار مرة واحدة في الحياة، نقدر نعاودها، علاش لا، نمشي موطور واحد اخر. ولكن المهم الا ما تعاودتش، المهم بغيت نعيش هادشي. ما شاء الله بزاف بزاف، واخا الطريق طويلة صراحة تستحق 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 تستحق. حاجة وحدة اللي تعلمت هي خصني نولي نعس بكري ونفيق بكري باش نخرج بكري ونقدر نوقف ونصور على خاطر خاطري ونتمتع. باش كنخرج معطل كنولي كنسوق بالزربة، كنولي مدروك. دابا الضو ديال الشمس راه عطا جمالية بزاف، داك الضو الخفيف اللي كيكون خارج من تحت الضباب، ما شاء الله واحد الجمالية راه بزاف. اش هادشي، والله الا عقلي بغا يخرج من بلاصتو، من هاد البلاصة الخيالية، من هاد ال trajet الخيالي. كنتمنى الدراري صحابي يكون كانوا معايا، زكريا، حسن، محمد، ياسير، الدراري كاملين كنا كنخرجوا في المغرب مع بعضياتنا مرة مرة. هما اللي خصوني صراحة في هاد ال trajet هذا. انا دابا وصلت لبلاصة جديدة، حنا نسولهم على l'essence. Ciao. المهم يلاه درت l'essence، كان يسحب لي واش الكاميرا كتصور، الساعة ما كانتش كتصور. خونا حسب لينا 80 كا. علاش؟ انت واقيلا بعيد هنايا، جا بعيد. معليش البلاصة كتبان زوينة، عامرة شوية. كيبان لي تما بزاف ديال الديور قدامنا، ما عرفت شنو هو هذاك. انا وقفت هنا حدا واحد القرية باش نوريكم انا كي داير. شحال زوينة تبارك الله. الناس كيعوموا في النهر كيصبنوا فيه، يا سلام. الماء ديالو صافي، هادشي راه خيال علمي. ماني مع هاد الكلمة ديال الخيال العلمي في منظور نقولها، ماشي خيال علمي، هادشي راه بصح، هادشي راه كاين. واه انا وقفت هنا باش نرتاح شوية ونقد الامور ديالي. يلا رديت البال بلا ال sac طاح. Okay thank you. ما شافهمش. وقف نسول هاد الدراري هادو. Xin chào. No? No. Bro. Okay. Thank you. دابا خصني نرجع حتى لاخر بلاصة عقلت كانوا فيها الحوايج. اخر بلاصة هي فاش وقفت وصورت. هذه هي البلاصة فين عقلت عليها آخر مرة كان، ولكن رجعت ما بان لياش وسولت الناس ما عرفوش. ونرجع لهاد القرية هادي نسول. ال sac مشى، اجي نصور لكم الغروب ونتمتعوا بالطريق لين ما نوصلوا للوطيل. معليش مشى. انا وصلت للبلاصه فين قشعت بلا ال sac طاح ليا، هي هادي. كنت باغي نزيد نوريكم بلاد لاوس لانها في الخريطة كتبان هادي النقطة قريبه، شتيها؟ كاين جوج النقاط، كاينه هاد النقطة هادي قريبه وكاينه الاخرى هادي قرب بزاف. الاخرى محال واش بقيت نمشي ليها ملي طاح ليا دابا ال sac. غدا نعوج من جهة المدينه، الطريق قريبه باش نتقدى شحال من حاجة في الطريق، صافي نمشيو لدانان. راه هي تمايا فين كاينه ديك البلاد الاخرى. راني دابا بقات ليا 39 كيلومتر على لوطيل. معني وريتكم هذاك، هذا هو البافالو، كيربيوه هنا بزاف في فيتنام. ها هو عاوتاني مشكلة مع هذا، ما عرفنا واش agressif ولا لا. استقدر بالنا باش نضحى شي كيد باش نشوف لوطيل فين كاين. لقيت راه قريب بزاف للحدود ديال الاخر، الحدود ديال الدولة اللي قلت لكم عليها. كاين واحد البلاصة صغيرة فيها تجمع سكني تما، وفيها طريق نيت للحدود ديال ديك الدولة الاخرى. المهم ما غاديش نمشي نشوفوه اليوم، ولكن غدا يعني في الفيديو الجاي ان شاء الله غنوري لكم هذاك الطريق وغنوري لكم داكشي. حيتاش دابا الظلام بدا كيطيح وما غنوصل تما حتى يكون طاح الظلام، تكون القضية مظلمة. دابا لقيت هاد القرية هادي كاينه هنا. اوه شكال خصني نوقف هاد الطريق كاع محفره، ويلي ويلي الطريق كي دايرة. حسن هو انا الناس اللي عايشين هنا راه عايشين في الاخر ديال الدنيا، وعندهم ما عرفتش فقراء بزاف هادو اللي هنايا. الفيتناميين اللي كنعرف انا عندهم الفلوس. شو على الطريق كي دايرة، حيت الطريق انا ما نزعمش نسوق فيها في المغرب والو، ما نقدرش والو، واخا تعطيني ما عرفت شنو. كنخاف صراحة من المغاربة، كبرت وسطهم وكلشي، والله الا كنخاف منهم والله، حتى الشفرة وكذا بزاف. هاد الناس مسالمين، هادو اللي عايش معاهم هنا مسالمين، ولو ان شي واحد فيهم تلقى ما عندوش ما يشفرش. في المغرب يقتلك على موطور، على تليفون، على 10 دراهم. انا الحمد لله كنسوق وانا فرحان ومهني من ناحية الشفاره وكذا، عارف ما كاينش لي غيقيسني الا في المدن الكبار الانسان يرد البال. اول مرة نشوف هاد المولدات قد هكا، عرفتي ما عمرني شفتهم انا كاع في حياتي. واو يلا شفت في ال compteur ديال الموتور وبان ليا بلا راه قفلنا اليوم الرابع قفلنا 1000 كيلومتر. هذا لوطيل ها هو ها هنايا، فين هو؟ اي اي اي. Do you have any available rooms? Yes. Can I see them? You only have 2 beds? وكبير هذاك الشيء علاش غالي؟ يقول لي كبيرة. أنا بغيت أنا بغيت وحدة. سيدنا يلا وصلت. المهم راك شفتو قبيلة البيت اللي شديت هو هذا فيه جوج دابا ديك اللي فيه الناموسية غالي على هذا اللي فيه جوج الناموسيات، ما عرفتش علاش، ولكن المهم هذا ب 350 كا. المهم هذا ما كان نهار، راه شفتو كيفاش داز. المهم ضيعنا شوية الوقت من طاح ال sac، ولكن ما عنديش خطة ان شاء الله نكمل ال trajet. دابا نمشي نرتاح وغدا نمشيو للحدود ديال دولة لاوس الا قرابين نشوفوهم ونشدو الطريق direct لدانا ان شاء الله، ونتقدى الحويجات، راه تزلاو لي الحوايج. شكرا لكم بزاف حيت كملتوا الفيديو حتى الاخر. الى عجبكم شاركوه مع الناس اللي عزاز عليكم، وتسناو فيديوهات جديدة كل الاربعاء والسبت مع 9 ديال الليل توقيت المغرب. يلا اراكم.